الرحمن الرحيم. حلة تبر وير المقاس ده 3.8. الرز على الطبيعة اهو. نعمل رز، عايزين حلة تبر وير الرز ما بيلزقش فيها ابدا. نيكل كروم 18/10. حلة صحية، والهدف منها تطبخ تقنية صحية لا تتفاعل مع الاكل اللي جواه، فبيفضل بطبيعته، ما بيرسبش للجسم اي عناصر ضاره. حله نقيه تماما، معدن نقي. هنتابع مع بعض الرز بيتعمل اهو. هنتابع بعد تحمير. انا بحمر جزء وبحط جزء تاني بدون تحمير، هوريكم بعد ما نخلص تحمير الرز. رجعنا الرز اهو، حمرنا الكميه كلها. بنحط بقى الميه بتاعتنا. تغطي الرز اللي انت بتعمليه عادي. تغطي الرز بتاعك. الحله بتاخد كيس ونص، يعني كيلو ونص. زي ما قلنا الملح اخر خطوه. وكمان ما نسيبش الملح كده، نقلبه. دي خطوات مهمه جدا في الحله بتاعتنا. الرز اهو هنغطي يغلي ونغطي، ونخلي الاخرام دي كده ناحيتنا عشان نشوف كثافه الدخان اللي جوه، اكتمال الحراره جوه الحله. رجعنا تاني للرز اللي على النار. الدخان اهو طالع من الخرمين اللي في الغطا، دي معناها ان درجه الحراره اللي جوه الحله وصلت اقصى درجه من الغليان، وكده مستعده بقى ان احنا نوطي عليها النار. هنقلها على عين اصغر وتوطي خالص. الرز في الحله التبر وير بياخد 5 دقايق بالظبط، بتحميره بتسويته بكل حاجه. رز طعمه مختلف جدا. ممكن تاكلي رز على فكره حاف، لانه بيطلع طعم جدا، ريحته بتقلب ريحه الشقه، فظيع. هنقفل دلوقتي، نوطي وننقله على عين صغيره ونوطي. وبعدين لما الحله نقفل ما ترفعيش الغطا، دي اهم نقطه في تسويه الرز عشان بيكتمل السوى داخل الحله. رجعنا للرز وحله تبر وير حجم 3.8. قفلت عليه وما رفعتش الغطا عشان يفضل مكمور. دخان اهو زي ما انتم شايفين. ده كيس ونص. طبعا انا مش هقدر احفر لتحت، انا بس عايزه اوريكم ان هو مش لازق ومفلفل زي ما انتم شايفين اهو. مش عارفه وصلت للقاع ولا لسه. قاع اهو، مش لازق اهو، ما بيلزقش ابدا في ستانلس تبر وير. مفلفل زي ما شايفين اهو. الرز اهو بحركه بالسباتولا، تحفه، ريحته تحفه، يتاكل حاف. طبعا تقدمي ممكن وتغرفي الحله على السفره، مش هنلاقي اشيك من كده نغرف نقدمه. الحله دي غطاها ستانلس، فبالتالي هي طاجن ممكن تخش الفرن بالغطا الستانلس. هي طاجن لفرن البوتاجاز وعلى نار البوتاجاز. ومعانا اهو كفتة داوود باشا، برضو هتقدم على السفرة بالغطا بتاعها وغطا الازاز للشواية. قطعتين متميزين جدا، اتنين متميزين جدا. تقديم طهي وتقديم وغرف وكل حاجة. طبعا مش هنلاقي احلى من تبر وير يتقدم على السفرة. مع تحيات تبر وير الظهر.